السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. المهم، تتمة الفيديو السابق نتاع les macarons، جيت نحضر معكم واحد الكاناش اللي ممكن اننا نعمروا به les macarons ديالنا، كما اننا يمكننا نخدموا به les cupcakes، او كذلك يمكننا يعني نطلعوه ونديروه في الحشو نتاع les cake design، او كما قلت لكم يمكننا نليسيو به ال cake design. فبقاو معايا باش نتعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجو ل 120 غرام نتاع chocolat riche noir، هذا chocolat noir يعني فيه نسبه الكاكاو طالعه. وغادي نحتاج لواحد شوية الزبدة تقريبا واحد 5 غرام. غادي نحتاج ل 150 غرام نتاع كريمة الخاصة بالحلويات، وغادي نحتاج ل 17 غرام نتاع الجليكوز. بعد ما درنا الكريمة في الكاسرونه، غادي نوريكم واحد الطريقة سهلة باش انكم تهزوا الجليكوز بلا ما يلصق لكم في اليدين اولا في المعلقه. المهم، كناخذوا الجليكوز ديالنا وكنديروا يدينا كنفزقوها مزيان بالماء اولا الزيت، وكنهزو ديك الساعات القدر اللي بغينا، فما كيتلصقش. كما كتشوفوا ها هو تنزل بطريقة سهله. المهم، هنا الشكلاط غادي نزيد عليه الكريمة سخونه، وهذيك الحرارة نتاع الكريمة هي كافيه انها تذوبو، ومن بعد غادي نزيد داك الطريف ديال الزبدة. هانتوما كما كتشوفوا، بعد ما كيذوب لنا الشكلاط غادي نضيفوا داك الطريف نتاع الزبدة. انتما كما كتشوفوا، فاش كتذوب فيه ديك الزبدة كتولي فيه واحد اللمعة رائعه. صافي، هنا غادي نغطيه بواحد ال film alimentaire وغادي نخليه يبات حتى الغدا عاد يمكن لي نستعملو. ولا كنت مثلا بغيتو في العشية، ممكن انني نصاوبو في الصباح ونخليه حتى العشية حتى يبرد مزيان عاد يمكن ليا نستعملو. وكما قلت لكم، هاد الكاناش يمكن لكم تستعملوه في بزاف ديال الوصفات، بحال انكم تزينوا به الكاب كيك، كما تعمروا به الماكارون كما قلنا، تغلفوا به ال cake design، كما انكم يمكن لكم تستعملوه في ال cake damier. ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الوصفة. المهم البنات، بالنسبة للكاناش ديالنا، ها هو بعد ما كيبات ليلة كاملة صافي كنجبدوه وكنخدموا به. الا بغينا نستعملوه يعني في هذا كنطلعوه بالعجانه، واذا كنا غنستعملوه مثلا بحال دابا في الماكارون صافي غادي نخدموا به نيشان. هانتوما كما كتشوفوا، ها هو الكاناش ديالنا. صافي، غادي دابا غادي نستعملوه كما هو باش نعمروا به les macarons. شفتوا كيجي رائع، صدقوني انه كيجي رائع. le goût نتاع ال chocolat noir كيجي خطير ما شاء الله. نتمنى انها تعجبكم. وفي الاخير هكا كيكون الشكل النهائي نتاع les macarons ديالنا. صدقوني انهم كيجيو رائعين وناجحين ما شاء الله من الوصفة الاولى. كما كتشوفوا ها نتوما، بعد ما عمرناهم داك الكاناش كيجي فيهم رائع، واحد le goût نتاع ال chocolat noir خطير. اكيد عشاق الشوكولا غادي يعجبهم. وان شاء الله مرة على مرة، كل مرة نعاود يعني نحضرهم بشي goût مختلف. فنتمنى الوصفة ديال هذا النهار تنال الرضا والاعجاب ديالكم وتجربوها وتقولوا لي كي جاتكم. والى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله.